Kif Kif TV vous présente le Festival du film maghrébin de Montréal. مرحبا بكم الكل. شرفتونا بحضوركم، شرفونا لي زانفيتي اللي جاوا بحذانا. هذه اول ايديسيون نتاعنا صارت اليوم. نقدموا تحيه شكر لشركه ريس برودكسيون على راسها هيفل بن يوسف. كوا دوتر باش نبداو بالبروغرام تاعنا، ما نحبش نطول عليكم برشا. دونك باش نبداو فيلم بابيون اللي هو فراشة، فيلم تاع عصام بوقرة. بعده بالضبط يبدا لو بونبون، سان فيلم تاع عبد الحميد بوشناق. ونكملوا في الاخر مع الفيلم سوكسي اللي هو ولدك راجل تاع هيفل بن يوسف. مرحبا بكم. كيف عرفت اللي كلاود اليوم مش باش تكونكتي؟ بالزهر قواك فز صغير بلاصه فز. هذه ايتاتيك اما بالكونكور. استنى الساعة، ايتاتيك معناها متاع زواولة وبالكونكور معناها بالاكتاف. لهنا عمر الشانس متاعو 50-50. اجا نحكيو شوية على الكونكور. باش تتقبل لازمك تجيب حكاية بالتصاور، والسوجي متاع الكونكور هو سوجي ريتيريتويال. شوفها لنا ريتيريتويال بالعربي هذه. طقوس وشعائر. لا فهمتها لا بالعربي لا بالفرنسي. D'abord, je tiens à féliciter les organisateurs. On voit bien que ce festival répond à un besoin, étant donné que la salle était pleine à craquer. Je connais des gens qui n'ont pas pu rentrer parce qu'il n'y avait pas assez de place à l'intérieur. Donc vraiment, on félicite les organisateurs d'avoir répondu à un besoin qui est un besoin culturel, un besoin où on a besoin ici de voir ce qui se passe, que ce soit dans notre pays d'origine, mais aussi par rapport à la diaspora tunisienne à l'étranger. On a vu un certain nombre de courts-métrages qui nous ont justement montré de manière drôle parfois, de manière plutôt gore carrément, où c'est assez sanguinaire, ou très très humaine, quand on a vu le dernier film qui était un documentaire qui parlait des sans-papiers en France. Un film très touchant, donc je pense que la programmation était vaste et variée et on félicite encore une fois les organisateurs. أكيد تحية للأتيا اللي منظم الحدث هذا، حدث هام في حد ذاته. كأول دورة نشجعوهم إن شاء الله في مزيد من التألق في الدورات القادمة. بون تبقى فيلم دو كور متراج peut-être bien ديما تبقى فيها ايديا جديدة. الفيلم peut-être bien عندي رؤية أخرى للموضوع، مي كم يعطيه مساحة عمل. peut-être bien هو ورا لافي نتاع المغترب، مي حبيته كان نكمل خذا دي بونكا على الأقل، خاطر تاخذ أنت دي حراقة اللي براتيكمون نعرفش يعني في بلادهم معناتها ماهمش براتيكمون هما سي سون با ان بون اكزومبل، تاخذهم كفيلم، تاخذهم هما ريفيرونس. دا لي سا مونك ان بو، دونك كان زاد كمل شويه، عمل الارجيسمون للتجارب اللي عملوا، اللي حرقوا برشا. فما شكون حرقوا، فما ديزارتيست حرقوا، فما ناس فما ناس حرقت معناتها سي سون معناتها ناس انتلكتويلمون قويين. حبيت يكون بريفاس، نشجعوا التجربه، يعطيهم الصحه. في كل الحالات فرحان اللي شاركنا في نشجعوا التظاهرة لمن تظاهرة جديدة، وإن شاء الله فيما أهم، وإن شاء الله المرة الجاية يكون بيان إتوديي لفيلم موفقين إن شاء الله. اليوم شفنا فيلم مهم ياسر. شفنا الساعة نحب نشكر البادرة من الجمعية اللي ورات واقع فريمون واقع برشا وجيعة فيه. حبت تظهر فكرة الخروج وفكرة العيشة لبرا، راهي حاجة مش سهلة. راهو شوا بارفوا الواحد يمشي له على اساس هو الحل، لكن داخله ماهوش هو كان الحل، خاطر البرا مش ايفيدامون تكون خير من تونس. ونحب بعد الفيلم هذا نقول راهو تونس ما نحسوا قيمتها كان نخرجوا عليها، وممكن برشا خرجوا من تونس فريمون باش يعرفوا قيمتها. Ça va, c'était bien passé, on a bien profité, on a tout regardé. Et bien sûr, voilà, les informations sur tout ce qui est cinéma,
cinéma tunisienne. Ben voilà, c'était extraordinaire quoi. Kif Kif TV. Abonnez-vous.